تعرف على نفسك خصوصا فيما يتعلق برغباتك وعواطفك ومشاعرك، بحيث تسيطر على نفسك وتتحكم بها وتصل إلى أعلى درجات النجاح والسعادة المتيسرة لك. وتعرف كذلك على البرمجة اللغوية العصبية والطاقة، وضعها كأدوات في سياقها الصحيح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عادل تايا، وهذا فيديو رقم 1 من سلسلة فيديوهات إدراك وتنمية النفس، بين قوسين القيادة الشخصية، وذلك على نفس قناتي التي أعرض فيها فيديوهاتي عن القيادة والإدارة. دائما هنالك منطقة مظلمة لدى كل إنسان من الرغبات والعواطف والمشاعر والسلوكيات التي يجهلها، وتكبر هذه المنطقة كلما قل إدراك الإنسان لذاته، وتقل كلما زاد إدراك الإنسان لذاته. وغالبا أن من يقف في طريق سعادتك ونجاحك في الحياة هو أنت. لذلك تعرف على نفسك حتى لا تكون عقبة في طريق نفسك، وحتى تتمكن من التحكم بنفسك وإدارتها وتحقيق السعادة والنجاح. وكما قال الفلاسفة: من عرف نفسه فقد عرف الله سبحانه وتعالى. كل ما سأعرضه في تفاصيل الحلقات القادمة سيكون من مراجع علم النفس، نظريات وتجارب، وما يتعلق بها من علم الأعصاب. لكن ليس الهدف من هذه السلسلة هو دراسة علم النفس وما يتعلق بها من علم الأعصاب، ولكن الهدف من هذه السلسلة هو الحصول على المعلومات بأبسط طريقة ممكنة للتعرف على النفس من حيث الرغبات ومن حيث العواطف ومن حيث المشاعر والسلوكيات، ومن ثم التحكم بها لتحقيق أعلى درجة من السعادة والنجاح بإذن الله عز وجل. ثم سنبحر في إدراك وتنمية النفس في رحلة جميلة ومفيدة. هذه الحلقة هي مقدمة، وسنعرض فيها بشكل مبسط علم النفس، نشأته وحدوده، والأمور التي عجز علم النفس عن تفسيرها وفهمها، واخترع من أجلها العلماء ما يسمى بما وراء علم النفس، Parapsychology. علم النفس باللغة الإنجليزية Psychology، وأصل الكلمة إغريقي، لأن أول من بحث علم النفس كفرع من فروع الفلسفة هو الفيلسوف أرسطوطاليس. وعلم النفس هي مقطعين، هي سايكي ولوجوس. سايكي بمعنى الروح، ولوجوس معنى دراسة، أي دراسة الروح. لكن عندما عرف الغربيون في القرن التاسع عشر علم النفس، عرفوه على أنها دراسة عقل وسلوكيات الإنسان، ولم يذكروا الروح، حيث نشأ علم النفس في أوروبا كفرع منفصل عن الفلسفة عندما افتتح العالم فونت أول مختبر علم نفس في الجامعات الأوروبية. ولقد كان أرسطوطاليس أقرب إلى فهم وتعريف النفس من الغربيين الذين حددوها بالعقل والسلوكيات. وسنرى في الحلقات القادمة ما هو التعريف الصحيح للنفس وللعقل. ولقد شعر علماء النفس أو الغربيين بالنقص في علم النفس، بحيث أنه هنالك ظواهر نفسية لم يستطع تفسيرها أو التعامل معها أو فهمها. لذلك أنشأوا علم الباراسايكولوجي أو علم ما وراء النفس، وأصبح يدرس في الجامعات الغربية. ومن الأمثلة على ذلك، ولكننا سنذكرها في هذه الحلقة مجرد ذكر، أولا التخاطر، وهو انتقال الأفكار بين الناس عن غير الحواس. النقطة الثانية ما يسمى بالتنويم والإيحاء. النقطة الثالثة هي الهالة. النقطة الرابعة ما يسمى التفاعل العقلي مع الأنظمة الحية، وسنتوسع في شرح ذلك في الحلقة القادمة إن شاء الله. التنبؤ بالمستقبل، الأشباح، تحريك الأشياء عن بعد، الرؤية عن بعد، ومشروع الضمير العالمي، وثم مشاهدات الناس الذين كانوا في غيبوبة وكانوا قريبين من الموت وعادوا. في الحلقة القادمة سنتحدث عن هذه الظواهر الباراسايكولوجية وسنشرحها. وفي الحلقة التي تليها، أي في الحلقة الثالثة، سنوضح ما هي طبيعة النفس وما هي طبيعة العقل الواعي وعقل الباطن ونشرحها. ثم سنبحر في التعرف على رغبات الإنسان وعواطفه ومشاعره وسلوكه. إذا أعجبتك هذه الحلقة فأرجو أن تعمل لايك وشير، وإذا أحببت الاستمرار في هذه الرحلة معنا فأرجو الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيه ليصلك كل جديد. وإلى اللقاء.